بسم الله. السلام عليكم، تحياتي الإخوان ديالي، جمعة مباركة، جمعة ثانية في رمضان مبارك سعيد. نتمنى يدخل على كل واحد الصحة والهنا والعافية وطول العمر إن شاء الله بشي رزية، ويتقبل منا الله الصلاة ديالنا والعمل ديالنا، والله يجعلنا مغفرة الذنوب. تحياتي أخوتي، كنشارك معكم اليوم الجمعة إن شاء الله. أنا خوتي المشربيات مغسولين نقيين من البكتيريا. دابا نشارك معكم انطين الطيور ديالي واحد الفيتامين راه معروف عالمي، كورلوس. ها هو خوتي الشكل ديالو كي داير، راه كيعرفو كل واحد. نشارك معكم اخوتي كل غرام. هاد المعلقة عندي انا معروفة ديال فيرتيفيت، بقات عندي كنوزن بها غرام بحال هكا. ها هو غرام لتر الماء. انا عندي في نص لتر الماء. انا عندي هنايا هو كتشوف قرعه ديال 2 لتر، ولكن انا معمر فيها لتر ونص. انا من فيه 3 الغرام الطيور. ها انت الحاجة اللي كتكون خدامه كيكون الفيتامين مزيان، كيذوب على خاطر. وانت كتلاحظ كيفاش رائعة باش كيذوب. وكنزيد غرام واحد اخر. ها انت اخوتي نشارك معكم هاد الفيتامين. فيه فيتامين، فيه جميع، فيه الكالسيوم. كان طائر البطن ديالو منفوخ، كان فيه شي حاجة الحموريه، ناقص الفيتامين. وكتعرفوا اخوتي الانسان ملي كيوصل للجهوزيه ضروري كيعطي الطويلات ديالو الفيتامينات. نتوما كما كتشاهدوا اخوتي، نعمرو دابا المشربيه من الطيور، وانتم يشربوا وتلاحظوا كيفاش الطير كيشربوا. كنعطشوهم دابا. انا حيدت لهم المشربيات البارح بالليل، ودابا الصباح ان شاء الله يا ربي انا كنيسر لهم، خصت لهم كلشي وغنعطيهم يشربوا ان شاء الله. شو هذيك الفيتامين اللي كيهود، ما شاء الله. هذا باش اي فيتامين، ماشي غير هذا. تا كورلوس كدير الطريقة، وهاد الفيرتيفيت عاوتاني نفس المنظر باش تعرفوا باش وافيه ولا هادي. اي فيتامين كيدير هاد الطريقة ديال كيهود، كيذوب بوحدو بلا ما تخلطو ما والو. وما نمشيوش اخوتي بعيد، انا نعمر المشربيات ونقدمو الطيور وتشاهدوا الطائر كي كيشرب. جمعه مباركة وتحية. الانسان ملي كيخرج الطائر من غير الريش ضروري الطائر كيجهزو الطبيعي، كاينه بفيتامينات. هاد الفيتامينات ضرورية، فهمتي. تحاول الطائر تخليه ديما الامعاء ديالو نقية، وكيشد شوية للصحة ديالو البدنية والتشميش. دابا ان شاء الله ملي غنعطيوهم هادشي هذا ويشربوه ونوليو نحيدوه لهم عاوتاني، لان ملي غنخرجوهم نشمشوهم هاد الفيتامين هذا ما كيصلحلوش الشمس. واي فيتامين ماشي هذا، سواء فيتامين سواء دواء من غير الطبيعي. اليوم تبارك الله وصلوا على النبي راه كاينه الاعشاب في الطبيعة وحبوب الشوك، الانسان يتهلا في الطويرات ديالو. وتحية لكم اخوتي، سمحوا لي واحد الدقيقة نمشي بعيد وانا نولي عندكم. انا اخوتي ها المشربيات دابا عمرناهم، حنا نقدموا الطيور ديالنا وتشاهدوا الطائر وكيكون عطشان تبارك الله، كتحط له يشرب كيجي داغيا الوراده ما شاء الله ما شاء الله. ها الاخر عاوتاني كذلك تعطشوا الطيور ما شاء الله. الانسان كيعطش الطويرات باش الطير كيشرب واحد المقدار باش كيساعدو في الهضم ديالو الجسم ديالو، فهمت. كيبقى الحمد لله الطائر بصحة جيدة، هو كيضرب ليه يدي خصو يشرب ما شاء الله. الذكور اخوتي اخواني، والاناث كي الذكور كالاناث، من احسن انسان الطيور ديالو كلشي يتعامل احسن، يتعامل مع النسوة اكثر من الذكر، لان النسوة هي الاهم في الحسون. ما عنديش فرق بين النسوة والذكر، كلشي بحال بحال. الانسان كيعوض الطائر ديالو على كلشي. ها انت وانت الحسون، ها الذكر ديالو. ما شاء الله اخوتي. سمحوا لي راه خدام معكم بيدي وحده كنصور، غادي يكون حتى الكناري اللي كنضربها مع الحسون كنلقمو الهاجي. هاي واش كدير انت؟ ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله الرحمن. هذيك أنثى الحسون، هذا الذكر. الصفار هما كيستناوني تنطيهم يشربوا، هذا ياكلوا. شوف سبحان الله العظيم، جعلنا من الماء كل شيء حي. الماء ضروري، نساكم متنساوش الطويرات من الماء. الماء راه هو اهم حاجة في الحياة، لا الطيور ولا الانسان. اخوتي تحياتي لكم، تبارك الله عليكم، مشات معكم هاد الولاعه. تحياتي والله يسر الجميع اخوان ديالي.